Assalamu alaikum Azul Fillawen, Matahalid. Bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés et bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Donc ça comme ça hassorkum. La suite, on va dire une petite suite à la vidéo اللي جازت من قبل تهضر على العمال المغاربه اللي في الجزائر. Donc les ouvriers marocains, je précise, non déclarés au noir qui travaillent chez nous. Donc هذه la suite. بعض الاسئله هذا السؤال حنا نطرحوه ولا تشفاو الناصر النسومي والكليكه هذوك الجماعه تاع خوا و بيسان لوف والحب وفي دون ان موند دي بيزونورس وعايشين في والت ديزني. Tout le monde est gentil, tout le monde est beau, tout le monde est adorable. Est-ce que la vision تاعهم هذه elle est logique et réelle? Donc اليوم je vais tenter de vous répondre. Vous me répondez comme d'une manière succincte et d'une manière simple. Normalement كما يقول لكم على بالكم بلادي 2020 يهضر بدي زارغيومون ماشي تطراش ولا عاطفه برك. كاين واحد دو بارامتر. نبداو بالبارامتر الاول. على بالكم un des facteurs qui fait qu'une population est condamnée à disparaître ou qui fait qu'un pays, la cohésion dans un pays est condamnée à disparaître, qui هذيك البلاد يكون عندها un apport massif d'étrangers sur son sol non contrôlé, je précise, non contrôlé. D'accord? C'est-à-dire tous les عندك كما نقول لكم كميه هائله من من كما يقول لكم des étrangers كما يقولوا الناس جايين من بلدان اخرى sur ton sol في الارض الوطن في ارض الوطن تاعك وانت ما عندكش لو كونترول عليهم. c'est-à-dire t'as pas la main. ما على بالكش بريسيزيمون شكون دخل شكون خرج شكون هاد الناس. الناس يخدموا واسمهم comment vous dire ما على بالكش tu n'as pas répertorié هاد الغاشي هادوما اللي راهم sur ton sol qui se baladent sur ton sol وعلاه جاو وكيفاش جاو اشياء من هذا القبيل. سيسني لا فيش دو بوليس هذاك اللي تعمر كيدخل من الديوان يعمرها يحطها. هذيك لا فيش دو بوليس واش يديروا يجبدوها اون كاوين الانسان هذاك دار زبله ما درت زبله تقعد في الاخر. دونك سي سا ستروف انت tu peux نوتي فيزيت فاميليال وجيت لحاجه واحده اخرى tu peux نوتي مانيش عارف انا توريزم وجيت لحاجه واحده اخرى. دوك البلاد لو بيي اللي ما يكونتروليوش يا ناصر ويا الجماعه اللي ما يكونتروليش حدوده واش داخل له في حدوده وخارج له في حدوده اي كونداني ا ديسباريتر اي كونداني ا ليشيك. داكور. او عندنا لي زيكزامبل. عندنا لي زيكزامبل قدامنا. الناس اللي عايشه في اوروبا لي جون كي هابيت ان اوروب سون كونفرونتي وفوا هذا المشكل هذايا. داكور. دونك تقولوا لي انت بلاد 2020 وانت ديباركيت وجيت. افيكتيفمون انا ديباركيت وجيت ما زدتش هنايا كما قال لي واحد بليدار 2020. جو سوي فيير ديتر ان بليدار سورتو الحمد لله او ستاتيو سوسيال و كما يقول لك او رون بروفيسيونيل اللي راني فيه. معليش لو كان جاو كاع لي بليدار كيما انايا معليش بليدار فيير دو اتر. جو سوي بليدار هادي سا مو بوز با دو بروبليم. كاين كيما يقول لكم في اوروبا في كاع البلدان في اوروبا كسوا هولندا كسوا سويسرا فرنسا لونجلتير منا واحد الوقت كان عندهم لو بلين امبلوا ولات ليميغراسيون تدخل داروا اون ايرور لي باغ اكزومبل دي بيي كوم لو كندا ولا الاسترالي سو سون انسبيري من هاد الغلطات تاع اوروبا لونسيان كونتينون. سحقوا مان دوفر. حنا سوني با نوتخ كا حنا الجزائر ما سحقيناش مان دوفر. ما حناش قلنا ليش كوبيستاني رواحو مركا رواحو طرحن باباكم ما ديرليش البلاطر والصبيغه انا حنموت. ما قلنا لكمش تجوا. حنا اون دوموندي à des entreprises chinoises, des entreprises turques, effectivement, parce qu'ils sont très très forts في الجروز œuvres ou les gros chantiers où ils peuvent prendre en charge des très très gros chantiers كيما يدير بويكا عندكم وكيما دير كولاس عندكم وكيما دير لافاش عندكم. دونك نتوما ما عندكمش نتوما تخدموا الفينيسيون بصح ما ديروش جروز œuvres. حنا هاد الشناوى عيطنا لهم جروز œuvres نتوما ما عيطنا لكمش جيتوا وحدكم. دونك l'Europe واحد الوقت قلت لكم ابخي ابخي لا دوزيام غير ولا تدخل الناس يا يو ان افلو ماسيف ديميغري دو كاليفي نون كاليفي ولات نيمبورت كي يجي واحد الوقت حتى يسحقوا من يد العامله. يعطيك ان بوست دو ترافاي هذاك لو بوست دو ترافاي تو مانيبول يوري لك فورماسيون تاع اون دومي جورني ولا تخدم في لاشين تخدم الناس تخدم في اليمين. c'était pas des emplois qui où il y avait besoin de diplômes, de connaissances.
والناس تخدم هذيك لا فاغ الاولى، هذيك الناس جات تهمبر، الناس جات تخدم بالنيه تاعهم العمل والصرامه ولو سيريو مساكن. داكور. وما ننساوش او باساج كانوا مديكلاريين يكوتيزيو في لا روتريت ويخلصوا لي زامبو تاعهم، كونتريرمون لشكوبيستاني راهم عندنا. يعني ما تقولوليش سي لا ميم سيتوياسيون، سي با لا ميم سيتوياسيون. هذوك الناس هذوك جاو قعدوا خدموا داروا لي كارير بلان. كاين فئه منهم ولاو للبلاد، سمعتوا كاين اللي خلاو نساهم في البلاد ولا يعني ما جابوش يزون با رامني لوغ فام هنا ولا كاين فئات جابوا ولادهم، جابوا نساهم بليتو نساهم. هذوك الناس وين يسكنوا اوتوماتيكمون يلقاو روحهم دون دي بون ليو ولا دي زون ان بتي بو ديفافوريزي، ما يلقاوش روحهم دون دي سوبر زوندروا ولا لي بو كارتيي. سي ليميغراسيون. يعني الناس كيما يقول لكم اون فا دير سوسيالمون مساكن كانوا دو باز ايطاج، يعني دو لا كلاس اوفريير، لقاو روحهم في دي زوندروا ديفافوريزي. كواكو في السبعينات كيما مثلا في فرنسا وبلجيكا بناو لهم دي سيتي دي زوندروا هكذا وين يافي كوميم كيما يقول لكم ان سارتان ستونديك. دخلوا واش صرا كيما يقول لكم لا فان، نقدروا نقولوا لا فان تاع السبعينات اون غرو لا موتي دي زاني 70 ولا لا فان دي زاني 70. واش صرا كو الخدمه نقصت يعني لا كونسوماسيون ديكلارات ولات لامبور اكسبور، ليشونج انترناسيونال، سيتي لي بال دو سيمون تاع لا موندياليزاسيون. لو ام سي بدات تدور من ناحيتو، يعني السلعه ولات تجي دو بارتي دوطخ. بدات شويه ماشي لا ديلوكاليزاسيون كيما رانا نعرفوها درك، مي يعني يا يو بوكو دو سيكتور داكتيفيتي اللي نقصوا. مثلا لو سيكتور تاع الشاربون، السيكتور تاع التكستيل بدا يطيح. يعني دي سيكتور بورتور كيما يقول لكم كي ابسوربي بوكو دو مان دوفر. اوتوماتيكمون كي يولي الخدمه تنقص، واش يدير الباتيمون يسويفي يزيد ينقص. دونك لي سيكتور كلي هادوما طاحوا ولات لا دوموند نقصت. لي بروميي زيميغري اللي جاو لحقوا لاج تاع لا روتريت وخدموا يعني لاباس، يا با يو سوسي. لو بروبليم سي كو داروا الدراري هذوك الدراري تاعهم لقاو روحهم كونفرونتي او شوماج. بدا الشوماج دو ماس اون اوروب في لي زاني 80، بدا يطلع يطيح حتى اليومنا هذا. سيتادير لو شوماج دو ماس هذاك انجوندري كيما يقول لكم ميم دي بروبليم سوسيو، دي بروبليم دو روجي، وين الناس ولات تحس روحها مهمشه ومقيوسه بلا سوسيتي باسكو ما عندكش خدمه تجيبك فارغ. tu es cible de la oisiveté toute la journée et tout. Donc اوتوماتيكمون يولوا عندك كالكو فيس ولا اوتوماتيكمون تولي يبانوا لك شوفات ماشي ملاح. بالله غالب سي كيما يقول لكم سي لو ديستان تراجيك تاع اون روا انيرسي اللي بدات من السبعينات. صابوا روحهم هذوك مساكن لا بروميير ولا لي زيميغري هذوك الاولين اللي جاو صابوا روحهم في الشوماج دو ماس. بداو لي بروبليم سوسيو وبداو ما راكم تعرفوا المشكل تاع malheureusement اللي راهو عندنا اكطوالمون سي اون رياليتي في توت لوروب سوف كالكو بيي وين الناس شويه عاقلين باسكو علاه مازال كاين الخدمه ومازال الدراهم عندهم كوميم قيمه. لقاو روحهم في اوروبا بروبليم افيك دي سيتي بلان دوزيام تروازيام جينيراسيون والشوماج، لي بروبليم سوسيو داخل لا ديلانكونس بدات. فطنوا à un moment donné فطنوا ماشي غير الكوتي ناسيوناليست، ميم لو كوتي يقول لك لو باتريوت اوروبيان اللي يحب بلادو شاف يسي دي ميرد، يسي دي لي زونسيان تاع لادمينستراسيون جابوا ناس نون با ميتريزي، نون با كيما يقول لكم في اون ايتود تاع لي فلو، نون با استيمي لي بوزوان هذوك ا تيرم. دوك رفد جيب داروا دراري بروميير، داروا دراري دوزيام جينيراسيون حصلنا بهم. كيفاش نديروا؟ ils sont naturalisés les معظمهم. دونك لقاو روحهم ils ont créé inventé une classe تحت لا كلاس موين، يعني اون كلاس طبقه كادحه في بلدان متقدمه. يعني سي كيما يقول لكم سيتي inimaginable au début تاع كي بدات الثوره الصناعيه هذه الدوزيام بوست، ماشي الثوره الصناعيه الاولى اللي نعرفوها لا كيما نقول لكم لا ريفولوسيون اندستريال دو ريكونستركسيون بوست دوزيام غير مونديال. ما كانوش يستناو هذه الدرجه هذه، ما كانوش يستحقوا لي مومون دوني تلحق الحاله ابوشاش. حنا الجزائر رانا في طريق النمو. ناخذوا ليكزومبل تاعنا حنا طريق النمو. لابور تاع لي سوبساريان، لابور تاع المراركه اللي راهم عندنا منا، لو كان من ريغولاريزي واش
تبعوني، مانيش نهضر لكم تقولوا لي بلادي انت راك راسيست ولا هذوك شكوبيستاني هذوك يسبوني وكاع. لو كان ما تريغولاريزيهش، ستادير تعرفش بالضبط شكون راهو داخل، لي بوزوان تاعك سور لو مارشي دو ترافاي. اسكو هذاك السيكتور اي بورتور، اسكو يا دو لا دوموند، اسكو ريالمون عندك الناس اللي يخدموا هذيك الخدمه في الجزائر ولا ما عندكش. اسكو يا كيما يقول لكم دي زونتربرونور كي اون دي بوزوان ما لقاوش دو لا مان دوف هذاك لو سيكتور. يعني سي اون ايتود، تو في اون ايتود ميغراتوار. شكون راهو داخل عندك، شكون راهو خارج. تو في ان اوتي. قال حبيبنا يجيك مروكي، دخل بروميي جور. حبيبنا فوتر بروميي رونتري اون الجيري، وي تاك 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 تو تاب طون نو، تسكاني الباسبور تاعو. Tu lui demandes une deuxième pièce d'identité. Il يجيب لك une deuxième pièce d'identité بلادريس بريسيز اي تو. قال مرحبا بك ادخل، راك الدور دار 3 شهور. قلات تعاود تزيد تدخل دوزيام فوا، دوزيام فوا يخصك tu justifies وراك رايح. بروميير فوا تدخل مرحبا بك تحوس، يا با دو بروبليم الدور. سي لا ميم اني، دون لا ميم اني جو بريسيز، تعاود تخرج من التيريتوار ناسيونال باش تعاود تدخل لي من تونس avec le même passeport. Non. Est-ce que vous comprenez ce que je veux dire? C'est-à-dire الآليات موجودين. حبيت تجي تحوس تمرك، tu veux venir tous les ans 3 mois الجزائر، مرحبا بك، أرواح 2021 2022 2008. حبيت تجي عندك بريكولا بريكولي، بصح ما تستقرش وتولي داخل وخارج وتروح تدي دراهم لوفا بنك وتعاود تولي. انا ما عنديش، جي با دو مونك ا غاني. و لو بير سي كو قلت لكم هذيك ابار لا فيش دو بوليس، لا بوليس الجيريان ولي سيرفيس الجيريان ما عندهم اوكين تراسابيلتي على العباد هادو. سادير يشوفوا برا بوليسي جايز ما ابار اذا حبسوا كونترول هكذا بور كي سون كونت كو سي ان اترونجي. انت مروكي من وقتاش دخلت كيفاش دخلت، يولي يقلب ما دارش ديكا ما يحوش عليه. ما تنساوش قلت لكم كو لابور d'émigrer هكذا sauvages. يعني je parle pas de eux، ماش نقول لهم اللي هما عباد sauvages، c'est des êtres humains. يعني لابور sauvage، الناس داخله هكذا زادمه زريبه قهوه السيموح، دخل شرب وروح كيما يقول لك، ولا واسمها هنا اون ايطابل دخل وخرج. هذه ماشي مليحه، هذه السياسه هذه ماشي كاع مليحه حبابنا، هذه كاع ماشي مليحه. لوروب سي روندو كونت بلي هذا البروبليم. نعطيكم اكزومبل سويسرا، بورتون لي زوروبيان كاع لي زوروبيان دايرين ثقه في سويسرا، حاطين دراهم وحاطين شي هذاك. سويسرا كاوروبي تدخل كون تو سيتويان اوروبيان تدخل بلا فيزا، بصح راح تخدم تشوفي دارك راجل في سويسرا يحكموك. في المروك جو مي او ديفي انا الجزائر راح دير هاد التجربه هذه، روح للمروك تخدم السيد، تخدم رجع الكتريسيتي باتيمون ولا كش عفسه هكذا، ويقبضوك يحكمك المخزن بلا كوارط بلا ديكلاراسيون بلا. روحي دارك راجل. انا صرات لي في المروك، سقسيت لحقت لا بروميير فوا اللي لحقت سقسيت صاحبي، قلت له الاورو لو عندي حبيت نبدلو. قال لي بابا حبيت نبدلو هكذا برا، انا جو بونسي كو تو فزي سو كو تو كوم تو فولي. قال لي لا قال لي كاين دي بوتيك بيان ديفيني ولا اللي يخدموا اللي عندهم لو دغوا يبدلوا ايتو. قال لي اتونسيون يحكموك تبدل برا، اتونسيون يحكموك تبدل برا. حنايا دي فيديو تخن وين الناس تجي يبدلوا برا، سورتو ما تروحوش البنكه. كيفاش تحبوني انا كجزائري انت مالك الاعصاب تاعي؟ كومون فوليفو كو جو ميتريز مي نير وتقولوا لي وي فو لو فيت؟ نو لو في اون شينو، نتاكلوا بيناتنا، ندخلوا للحبس نتاكلوا نتقاتلوا نتحارقوا نديروا واش نديروا. اوني شينو، نبدل ما نبدلش، نحرق دراهم نقطع الباسبور، واش دخلك؟ راني شي موا، كاين قانون يعاقبني اذا غلط. نتايا tu es étranger، tu n'es pas chez toi، tu es invité. صدمت دوك انا ندخل للمروك نتبع القانون المروكي وجو مو سومي والوطن المروك. ندخل تونس جو مو سومي، ندير حاجه اللي بالك نديرها في الجزائر، يجي لي تونسي يقول لي حبيبنا شينو تو في با سا باسكو القانون ما يسمح لك جونتيمون. نقول له اسمح لي خويا داكور اوكي سا مارش با بروبليم. ماشي نروح معاه في الراس اليابس ونقول له وي مينو مي حنا خاوه ونتايا وي فو شينو. نو، تدخل لبلاد تحترم القانون تاع بلاد. tu rentres dans un pays tu respectes les lois تاع لو pays. وجانسيست غولي هذا الميساج. لازم اوسي كاين نوت فولي القانون الجزائري فود نديروا له التفعيل. لازم لي زوتوريتي واش راهم يديروا لي انسبكتور دو ترافاي، لي انسبكتور تاع لي زامبو هادو واش راهم يديروا، تاع لوربانيزم شوانط الناس تخدم برا هكذا في السماء. وين رانا في الهند، الزريبه هذه بنغلاديش
vous nous cassez la tête pour كما يقول لكم des infractions à gauche et à droite فوتي الناس كملت في الحبس والناس داخلين 70,000 يخدموا عندكم annuellement وانتم لا بال. Donc هذه vous le faites exprès, vous faites semblant de ne pas le savoir, ولا كاين complicité ولا انتم جهاله. Vous êtes vraiment يعني des ignares ou des incapables. ما راكش كابابل تكونترولي ودير خدمتك يعني لي جون كومبيتون في الدومين هذايا، خلي بلاصتك وقلع. لازم نميتريزيو لي فلو، نعرفوا شكون هو داخل، والانسان هذاك والتراسابيليتي تاع بنادم هذاك. قال حبيبنا دخلت يا با بروبليم، تشوف اعطيني منا، اعطيني نشوف لوتيل بالضبط اللي راك رايح ولا المضرب اللي راك رايح له بلا دغيس منا تو سويت. خرجت 3 موا ابري نعاود نحكمك تدخل من تونس وينك داخل. انت يكون سكاني دخلت منا حبيبنا، روح تشوف لا زون داتونت انترناسيونال، عيط الكونسولا، روح لبلادك. ماشي دخله وخرجه هنايا. سي با اون باسوار لالجيري. Ce n'est pas une passoire l'Algérie. Quand on est condamné à être dans la merde et à disparaître. Surtout s'ils font des enfants. La mentalité de non-cotisation, non-participation à l'effort national, ils gardent la même ligne de conduite. Encore plus. Donc il faut lire et savoir décrypter les expériences d'autrui. Europe صرات لهم وحصلوا، كاين بلدان صرات لهم وحصلوا. حنا لازم نكونوا انتيليجون، نديو هذوك لو روتور ديكسبيريونس ونطبقوهم في بلادنا، باسكو عندنا دي زيكسبيريونس افون، عندنا الناس حصلت قبلنا. داكوغ. والسؤال الثاني، اسكو المغاركه عاونونا والمغاركه اسكو خاوتنا؟ نو. دوك نقول لكم وعلاه نو. الناس لي بلو جون دونتر فو ما يشفاوش، ولاد فرنسا ولاد في بلجيكا ولاد هولندا و لي زونفون تاع لوروب ما يشفاوش، نو با كوني سيت بيريود. انا جو في بارتي دو لا جينيراسيون اللي نشفى الثمانينات، نشفى تري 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 بيان، نشفى ميم لا فان تاع السبعينات وسورتو الثمانينات. لا كريز ايكونوميك اللي ضربتنا في 85 كي ايتي فودرويونت. المروك عاونا. Posez-vous cette question. Est-ce que عاونا؟ اسكو سمعت خطاب تاع حسن دو قال لهم وي خوتنا الجزائر محاصرين نعاونوهم؟ شكون عاونا؟ اي بوزيو لا كيسيون، شكون عاونا؟ اسكو كاش مونارشي عاونتك؟ اسكو تونس عاوناتك؟ بون تونس سي ان بتي بيي كيما يقول لك فابل، الله غالب، نقولوا يا سيدي الله غالب. المروك كان عنده الزراعه، كانت عنده الفلاحه، كانت عنده لاغريكولتور، كان قادر يعاوننا ديجا كيما يقول لكم دو كوتي هومانيتير. Il a été démarché par Benoît à l'époque, le ministre. المروك قال لهم اسمحوا لي ما نقدر ندير لكم والو. Il a démarché كاع لي مونارشي، كاع لي بيي عرب، قالوا له سمحوا لنا ما نقدرش ندير لكم والو. شكون عاوننا؟ الجابون اللي عطانا $1,000,000 sur le coup. Parce que 15 jours après, on n'aurait pas trouvé une miette à manger. هاو les témoignages تاع علي بنواري ex-ministre algérien existent encore. On back dans la foulée هذاك المليار هذاك، on a récupéré la vente تاع البترول باسكو الجزائر تبيع وتريكوبيري دراهمها 3 شهور من بعد. On a récupéré la vente تاع البترول هذاك à l'époque كي ريكوبيري لهم باش فرنسا وميتيرون اكسبتا الشاد يعطي الشاد لي كريدي اترافير لا بنك كريدي ليوني باش عاودنا ريسبيرينا شويه. اصلا شكون عاوننا؟ الجابون عطانا مليار، و ماشي عاونونا انديريكتومون، صديق كي يافي ان انتيري ديغيغ. ومن بعد كاش نهار اون جو فوز اكسبليكي على هذاك الانتيري، مي كوميم كريدي ليوني سلفنا دراهم. مروك خيزوا ولا حبه مطيشه ما ترافيرسات لا فرونتيير. bande de cons qui me dit louer la fraternité. Ya Nasser ou ya Jama'a. Bande de cons, rappelle-toi الثمانينات. Est-ce que c'est là, est-ce que دخلت لك حبة قمح من المروك؟ Rien, نشت. témoin vivant. راني حاضر اليوم ونشهد اليوم القيامة. حبة مطيشة ما بعثوها لناش يا الخزاوات. يا المراركة تاع تشكوبي. ودرك هذيك vous me dites oui c'est des travailleurs. تقود. حبة طوماطيش ما بعثوها لناش. النقطة الأولى، لا ديسيني نوار 10 سنين دو ميرد اونبوربي دون نوتخ ميرد. واش دار؟ غلق الحدود، اكزيجا الفيزا وقال لكم ديميرديفو. نهار اللي تصفى جو اون ريوفر. اون سي بوفي لا دون. ما كاش ميم با ان بو دومانيتير جاز. سادي قال منظمة مغربية قال خاوتنا الجزائر مساكنهم حاصلين، الناس تموت منا، نعاونوهم كاش ما تسحقوا، كاش دي زانفيرميي ولا بونكتويلمون هكذا ولا مانيش عارف واش نقدروا والو. والو داروا فرونتيير ارميتيك. نهار اللي الجزائر
ليسور تاع ليسونس تاع البترول طلع والغاز طلع ولاسونسيون تاعنا يعني ولادو الملاير تاع مرت يونيلاتيرالمون نحى الفيزا دو لوت كوتي وقال لك نديرو ليزون ايغيان وفتح الحدود. هذا سي سني با دو لانتيري و سي سني با الانانيه هذه والليغويزم كومون جو بوغي ابلي سا. غابليفو ما عاونوناش محبه بصل. غابليفو ما تشفاوش لي بلو جون دونتر فو، سقسيو لي بلو اونسيان و لي بلو فيو اللي راهم في البلاد والناس اللي تشفى حبه بصل ما ترافيساتش من المروك. داكور نوزون ليسي كروفي لا دال. شفاو شكون عاونا لي جابوني مليار دولار والكريدي ليوني بار انتيري مي كوميم عطاونا كوميم دي شاك افيك كالكو مليار. والسلام عليكم.